عندي لك واحد الخبر محزن. اويلي. هو اننا غنسافروا. ها؟ ولكن ما غتكونش معانا. صافي صافي. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على المعاناة الحقيقية ديال يونس ود العزاوي. كيف ما كنعرفوا بان عائلة العزاوي اللي كتكون من اربع شخصيات رئيسية، عندنا ابتسام والعزاوي ويونس ويانيس، بالاضافة الى زكريا واللي تقريبا كنشوفوهم في كل فيديو. ولكن الحاجة الخطيرة واللي حتى واحد ما سيق ليا الخبر حاليا، وهي علاش العزاوي كيسافر وكيخلي يونس بوحدو في الدار. هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في هذه الحلقة. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. باش نتعرفوا على السبب، خص لابد من الضروري اننا نشوفوا اول خرجه قام بها العزاوي فاميلا مع الزوجة ديالو ابتسام وعائلة الصاعي. وبطبيعة الحال، اول حاجة اللي غادي يبداو بها النهار قبل ما يشدوا الطريق واللي هي واحد الوجبة ديال الافطار. شنو درنا في الفطور؟ ملويه غنقسم انا وابتسام، البيض والتمر عاوتاني. ويلي. قهوة حليب. قهوة حليب وحليب. احسن حاجة صراحه. تكون هي اللي عجبتني انا، جا stylé. ياك، ديكورها زوين. وما نساوش الراعي الرسمي اللي هو زيت العود. واول بلاصة اللي غادي يوصلوا ليها واللي هي مدينة كازا، واللي معروفة بالجمال والمناظر الخلابه وخاصة البحار. صراحة هاد البلايص كيستحقهم اي طفل صغير، ولكن العزاوي مازال محيرنا علاش ما بغاش ياخذ معاه ولده يونس. باش نتعرفوا على السبب، اجي نشوفوا الفيديو اللي غادي يسافر فيه يونس لاول مرة في الحياة ديالو. بطبيعة الحال، الحاجة الاولى اللي خاصها دار واللي هي يقطعوا ال ticket ديال الطياره. خوتي، المهم مشينا قطعنا، وتخيلوا معايا قطعنا ب1,010,000 ريال. ويلي ويلي ويلي، غير ال retour. غير ال retour ب1,010,000 ريال، 3700 درهم لواحد تقريبا. يونس تاش هاد النهار الله يدوزو بخير وعلى خير. يونس مخلوع. ان شاء الله غادي يركبوا في الطياره. يلا يلا، حنا جبنا ال retour باش يخليونا ندوزو. خوتي، خدينا ال ticket. يلا جري ابتسام جري، مازال غندوزو من المرحلة ديال الباسبورات وتفقدوهم وداك يلا. الشيء. سلبي سلبي. هاكي هاكي هاكي. ومن بعد ملي شدوا بلايصهم، يونس ولات كتبان عليه الخلعه. عاقل وساكت، ماشي كيما العادة وحشمان. مالك يا يونس؟ يونس، واش الخلعة ولا الفرحة؟ الخلعة. الخلعة حيت غطير الطياره. الصباح كان فرحان، دابا ملي قربت تقلع الطيارة هو مخلوع. شوفوا شوفوا كي مصدوم. ويلي ويلي صافي ما ويلي. تخافش، حنا معاك. وحده ابتسامة تشدك من اليمين وانا نشدك من اليسار. باش ما تشدكش الخلعه. هو يونس راه مخلوع، قال لك نمشي للطواليط. ها هي داتو اخوتي للمرحاض. علاش؟ حيت مخلوع، راه ما يمكنش، راه اول مرة غيجرب طيارة بحال هكا وتقلع به، فهمتوني؟ داكشي علاش شوية شاداه الخلعه. شنو قلت يا يونس؟ ولا صوت. وعلى صوت. وعلى صوت. هذا راه غير الصوت ديال الموتور وهي واقفه. ومن خلال الابحاث والتجارب الشخصية قدرنا نتعرفوا للسبب اللي كان مخلي العزاوي انه ما ياخذش مع ولده هذه المدة كاملة، حتى انه الا هبطتوا عندي للقناة غادي تلقاوني بلي بوستات نفس الفيديو تقريبا، واللي كندوي فيه على المعاناة ديال يونس مع السفر. وكيف ما العادة العزاوي دائما كيصحح الاخطاء، وقال لكم بلي يونس عنده القراية ومسجل في نادي كره القدم، هادشي علاش الاولوية لهاد الزوج. وهذا ما كان، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.